السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنشرح طريقة عمل بوليرو بناتي. هشرح بطريقتي وأتمنى تكون سهلة عليكم. واللي أول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. وما تنسيش لايك ونتابع مع بعض الأدوات والخطوات. أول حاجة إحنا بنعمل سلاسل على دوران الراس. إحنا عندنا هنا المواليد هنعمل 5 نشتغل البوليرو. المواليد اللي هم أقل من سنة. طيب من سنة ل10 سنين بناخد دوران الراس ونطرح منه 15 سنتي. بنطرح منه 15 سنتي. طيب من 11 لفوق يعني لغاية 15 سنة بناخد دوران الراس ونطرح منه 10 سنتي. البالغين اللي هم 16 سنة، من 16 سنة لفوق يعني لغاية مثلا 25 سنة بناخد دوران الراس وبنطرح منه 5 سنتي. دي المقاسات بتاعتنا. احنا النهاردة عملنا مقاسين، مقاس سنة ويلبس سنتين، وعملنا مقاس تاني 3 سنين ويلبس 4 سنين. طب المقاس الأولاني اللي هو سنة، احنا هنا عملنا 15 سلسلة على الكتف و15 سلسلة في الظهر و15 سلسلة على الكتف التاني. طب في الزوايا سيبنا لكل زاوية غرزة واحدة بس، يعني 4 غرز زيادة اللي هي بتاعة الجوانب. وعندنا غرزتين اللي هي غرزة عمود قبل الصدفة، عندنا هنا اللي هي السلاسل الارتفاع أو العمود بلفة بعد الصدفة على طول. كأننا بنعمل اللي هو الصدر المربع، بس بنشيل ضلع من اللي هو الضلع الرابع. كأننا بنعمل صدر مربع بالظبط. احنا الصدر المربع في الجواكت أو في الفساتين بناخد 4 جوانب وبيبقوا ال4 جوانب قد بعض بالظبط. لو عملنا 15 سلسلة هنا بنعمل نفس الكلام هنا وهنا وهنا. في البوليرو ده احنا شلنا الضلع الرابع بس سيبنا عمودين بس. سيبنا العمود اللي جنب الصدفة من الناحية دي وسيبنا عمود من الصدفة الناحية دي، يعني شلنا من ال15 13 عمود. شلنا من ال15 اللي موجودين هنا، شلنا 13 عمود وبقينا اللي هو العمود اللي هو الارتفاع 3 سلاسل وسيبنا عمود من الناحية دي. تمام كده. ده كده مقاسات اللي هو اللي احنا عملناه اللي هو مقاس سنة وسنتين. المقاس التاني اللي هو 3 سنين ويلبس 4 سنين على دوران صدر 56 سنتي. البلورو ده يلبس دوران صدر 56 سنتي و57 سنتي. طيب نفس الكلام برضو كأنه صدر مربع وبنشيل ضلع واحد. برضو هنا 17 على الكتف ده 17 سلسلة، وفي الظهر 17 سلسلة، وفي الكتف التاني 17 سلسلة. وفي كل زاوية بنسيب سلسلة واحدة للصدفة اللي في الكورنر اللي في الجنب البلورو. هنلاحظ ان احنا الاعداد معانا اعداد فردية. ليه اعداد فردية؟ هقول لكم ليه دلوقتي. احنا عندنا هنا البوليرو زي ما احنا شايفين الظهر كده نازل على شكل هرمي زي ما احنا شايفين. فالعدد الفردي احنا مثلا هنا عملنا 17، هنلاقي السطر اللي بعده 15، اللي يبقى السطر اللي بعده 13، وهكذا لغايه لما وصلنا عند عمود واحد بس زي ما احنا شايفين كده. فعلشان كده احنا بنختار اعداد فرديه علشان تبقى سهله علينا في شغلها. برضه هنلاحظ في الضلع اللي احنا شلناه احنا خدنا منهم بس عمودين، يعني شلنا 15 عمود او 15 سلسله وسيبنا الارتفاع الثلاث سلاسل وسيبنا العمود اللي موجود جنب الصدفة اللي في الزاوية اللي موجود هنا. احنا عندنا زاويتين على الجنب اللي هو الأطراف بتاعة البوليرو، في عمود جنب الصدفة من هنا وعمود جنب الصدفة من هنا، بس العمود اللي هنا اللي هو ارتفاع 3 سلاسل فاحنا بنحسبه معانا عمود بلفة. تعالوا بقى معايا نشوف الأدوات والتطبيق على الخطوات اللي احنا قلناها. الأدوات اللي احنا هنستخدمها، نستخدم خيط كوتون جولد وهنستخدم معاه إبرة رقم 3.5 والمزورة والماركر وإبرة التنظيف والمقص. أول حاجة نعمل السلاسل بتاعتنا. 1 2 3 4. ال4 غرز دول بتوع الزوايا.
وبعدين غرزة، دي العمود بلفة اللي هو على طرف البوليرو. وهنبتدي نعد الغرز بتاعتنا: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. احنا قلنا على كل جنب عدد فردي، فاحنا هنعد كمان: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. كمان 17 غرزة: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. دي الغرز بتاعتنا. وهنرتفع بالثلاث سلاسل وهنحسبهم معانا عمود: 1 2 3. هنلف الخيط وهنيجي في الغرزة الرابعة وهناخد غرزة الصدفة، هناخد عمود، كمان عمود، كمان عمود، وبعدين سلسلتين، وفي نفس المكان 3 عواميد: 1 2 3. وبعدين هناخد سلسلتين وهنلف الخيط، وعندي الغرزة اللي بعد الصدفة على طول هي مش بتبقى باينة، فبحاول ادخل فيها واخد عمود. كده اول عمود عندي في الكتف الاول، ادي اول عمود، التاني، التالت، الرابع، خامس، سادس، سابع، الثامن. اكمل وارجع لكم. انا كده خلصت ال17 عمود اللي على الكتف الاولاني: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. بعد كده هرتفع 1 2 سلسلتين والف الخيط، وفي الغرزة اللي بعدها على طول اخد غرزة الصدفة: 1 2 3، 3 عواميد، وبعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد: 1 2 3، وبعدين سلسلتين والف الخيط، وفي الغرزة اللي بعدها اخد اول عمود في الظهر بالشكل ده، واشتغل عمود فوق كل سلسلة لغاية ما اوصل عند الزاوية التانية بالشكل ده. دي كده الزاوية اللي في الظهر، اول زاوية في الظهر. ده كده الكتف الاولاني. هنخلص الظهر ونبتدي في الكتف التاني. انا كده خلصت ال17 غرزة اللي في الظهر. هنبتدي نعمل الزاوية، سلسلتين، وفي الغرزة اللي بعدها على طول اخد الصدفة: عمود، التاني، التالت، وبعدين سلسلتين، وفي نفس المكان 3 عواميد: 1 2 3، وبعدين سلسلتين، واجي في الغرزة اللي بعدها على طول اخد اول عمود في الكتف التاني. تبقى معايا بالشكل ده. يبقى سلسلتين بين العواميد والصدفة، وهنا برضو سلسلتين بين الصدفة والعواميد زي ما احنا شايفين كده. كده اول عمود في الكتف التاني، وهنشتغل عمود فوق كل سلسلة: 3 4، ونكمل لنهاية السطر. كده عملنا ال17 عمود اللي على الكتف التاني، وهنرتفع سلسلتين: 1 2، وهنيجي هنا عندنا غرزتين: غرزة للصدفة وغرزة لآخر عمود. صدفة، 1 2 3، بعدين سلسلتين، وفي نفس المكان 3 عواميد: 1 2 3. ومن غير ما اعمل سلسلتين هلف الخيط واخد اخر عمود.
زي ما بدأنا بالظبط في بداية السطر. احنا بداية السطر اشتغلنا 3 سلاسل ودخلنا على طول في الغرزة اللي بعدها خدنا غرزة الصدفة. نفس الكلام في آخر الشغل، خدنا غرزة الصدفة وعلى طول في الغرزة الأخيرة خدنا العمود بلف. ده شكل البيرو في بدايته. يبقى هنا خدنا 17 عمود، هنا 17 عمود، هنا 17 عمود، والخمس غرز اللي في البداية اللي احنا خدناهم، خدنا غرزة، التانية، التالتة، الرابعة، والخامسة اللي هي العمود بلفة اللي احنا خدناه في آخر الشغل. ولما ارتفعنا بالثلاث سلاسل في نهاية السلاسل، لما ارتفعنا 3 سلاسل وبعدين خدنا الصدفة على طول، يبقى كده عندنا 5 سلاسل وبعدين 17 في 17 في 17 وبعدين الارتفاع الثلاث سلاسل. عايزة تحسبي الثلاث سلاسل مع الشغل، طبعا ده بيرجع لك، لكن انا بحب ان انا اسهل لكم الموضوع، فانا قلت لكم 5 سلاسل في البدايه، وبعد كده بنعمل السلاسل بتاعتنا بنقسمها، سواء بقى هتعملي 15 هنا 15 هنا 15 هنا، فبتعديهم ورا بعض، او هنا مثلا 25 هنا 25 هنا 25، بتعديهم ورا بعض، وانت طبعا ده بيرجع لك على حسب التقسيمه اللي انت هتقسميها. بعد كده هنبتدي السطر اللي بعده. هنرتفع 1 2 3 3 سلاسل ونلف الشغل، وهناخد هنا في الصدفة، جوه الصدفة هناخد صدفة 1 2 3 وبعدين سلسلتين وفي نفس المكان 3 عواميد 1 2 3 وبعدين سلسلتين، وعندي هنا في السلاسل دي هاخد فيها عمود زي ما احنا شايفين كده، وبعدين سلسلتين، وهسيب اول عمود وادخل في التاني اخد عمود زي ما احنا شايفين كده، وهنشتغل 15 عمود. انا عندي في البداية 17، السطر ده هنشتغل 15 عمود فوق بعض جنب بعض، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر، 11، 12، 13، 14، 15. وعندي هنا في عمود هسيبه وارتفع سلسلتين، واجي هنا في الفراغ اخد عمود وبعدين سلسلتين، وادخل في الصدفة اخد الصدفة 1 2 3 وبعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد 1 2 3 زي ما احنا شايفين كده. احنا عندنا هنا في السطر الاولاني فيه 17 غرزة، لما ارتفعنا في السطر اللي بعده سيبنا غرزة على اليمين وغرزة على الشمال، وخدنا 15 غرزة العمود بلفة اللي في النص زي ما احنا شايفين كده، وهنشتغل الناحية التانية نفس الكلام. بعد الصدفة هاخد سلسلتين، واجي هنا في الفراغ هاخد عمود وبعدين سلسلتين، واسيب اول عمود واشتغل فيه تاني عمود بالشكل ده. بعد كده اشتغل ال15 عمود، انا سبت عمود وهشتغل 15 عمود، ادي كده التاني، التالت، الرابع، خامس، سادس، سابع، تامن، تاسع، العاشر، 11، 12، 13، 14، 15. فكده انا سبت عمود في بداية السطر وسبت عمود في نهاية السطر.
بعد كده هرتفع سلسلتين واجي هنا في الفراغ اخد عمود بالشكل ده. بعد كده سلسلتين وادخل في الصدفة اخد الصدفة. وصلت لاخر السطر وعملت 15 عمود، وسبت عمود في الاول وعمود في الاخر زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هاخد سلسلتين والف الخيط واعدي العمود ده واجي في الفراغ اخد عمود، بعدين سلسلتين وهاجي هنا في الزاوية هاخد صدفة. 2 3 بعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد. 1 2 3 وادخل على طول هنا في الثلاث سلاسل. عندي هنا في الثلاث سلاسل اخد عمود بالشكل ده. وممكن كمان طريقة اسهل ما بين الثلاث عواميد اللي هنا والارتفاع الثلاث سلاسل اجي في المكان ده واخد عمود بالشكل ده. بعد كده ارتفاع 1 2 3 والف الشغل واجي هنا جوه الصدفة هاخد صدفة. عفوا 1 2 3 وبعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد. 1 2 3 بالشكل ده. يبقى صدفة جوه صدفة جوه صدفة زي ما احنا شايفين كده. بعد كده اخد سلسلتين 1 2 والف الخيط. عندي هنا فراغين، اخد في اول فراغ هاخد عمود، بعدين سلسلتين واجي في الفراغ التالي اخد عمود، بعدين سلسلتين واسيب اول عمود واشتغل في التاني. هنلاحظ كده ان عدد الفراغات بيزيد، يعني اول دور كان فراغ واحد، الدور اللي بعده فراغين، الدور اللي بعده 3 فراغات. بعد كده هنشتغل 13 عمود. هنا في السطر التاني عندنا 15 عمود، هنسيب اول عمود وهنسيب اخر عمود وهيفضل لنا ال 13 عمود اللي في النص. هناخد عمود فوق عمود. تاني 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 بالشكل ده. بعد كده اخد سلسلتين واجي في اول فراغ اخد عمود، سلسلتين واجي في الفراغ اللي بعده اخد عمود، سلسلتين واجي في الزاوية اخد صدفة. عمود التاني التالت وبعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد. 1 2 3 ونكرر الشغل. هاخد سلسلتين بعد الصدفة واجي في اول فراغ اخد عمود، بعدين سلسلتين وتاني فراغ اخد عمود، سلسلتين واسيب اول عمود وادخل في اللي بعده بالشكل ده. كمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده عدد الفراغات عندنا بيزيد وعدد العواميد بيقل. احنا كده عملنا 13 عمود. بعد كده هناخد سلسلتين وهنيجي في الفراغ اخد عمود، سلسلتين واجي في الفراغ اللي بعده اخد عمود، سلسلتين واجي في الصدفة اخد صدفة. عمود التاني التالت وبعدين سلسلتين وفي نفس المكان 3 عواميد. 1 2 3 اجي هنا ما بين الثلاث سلاسل والثلاث عواميد اخد عمود بالشكل ده. طبعا احنا قلنا ممكن تاخديها في ثالث سلسلة وممكن تاخديها زي ما احنا عملناها بالشكل ده. بعد كده هنرتفع 1 2 3 3 سلاسل والف الشغل واجي هنا في الصدفة اشتغل صدفة.
عمود، التاني، التالت، وبعدين سلسلتين وفي نفس المكان 3 عواميد، 1 2 3. اخد سلسلتين بعد الصدفة واجي هنا في اول فراغ اخد عمود، بعدين سلسلتين وفي تاني فراغ اخد عمود، سلسلتين وفي تالت فراغ اخد عمود، سلسلتين واسيب عمود وادخل في اللي بعده اخد عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر، 11. يبقى فوق ال 13 عمود خدنا 11 عمود، سيبنا عمود في الأول وسيبنا عمود في الآخر وخدنا ال 11 عمود اللي في النص زي ما احنا شايفين كده. قلنا إن عدد الفراغات بيزيد كل ما بنرتفع دور وعدد العواميد اللي في النص بيقل. بعد كده سلسلتين واجي هنا في الفراغ اخد عمود، سلسلتين والفراغ اللي بعده عمود، سلسلتين والفراغ اللي بعده عمود، سلسلتين، واجي في الزاوية اخد صدفة، صدفة 3 عواميد، سلسلتين 3 عواميد. بعدين سلسلتين بعد الصدفة واكرر في كل فراغ اخد عمود، وما بين كل عمود والتاني باخد سلسلتين. يبقى كده اول سلسلتين وبعدين اخد عمود وبعدين سلسلتين وفي الفراغ اللي بعده عمود، سلسلتين وفي الفراغ اللي بعده عمود، سلسلتين واسيب عمود وادخل في اللي بعده اخد عمود، التاني، التالت، واكمل ال11 عمود وهشتغل 3 جوانب زي بعض بالظبط. الجنب ده 11 عمود واربع فراغات، فراغ، التاني، التالت، الرابع، نفس الكلام هنا وهنا. وصلنا لاخر السطر وخدنا ال11 عمود، وبعدين هناخد سلسلتين واول فراغ عمود، سلسلتين، الفراغ اللي بعده عمود، سلسلتين، الفراغ اللي بعده عمود، سلسلتين، واجي هنا في الصدفة اخد صدفة، 1 2 3، بعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد، 1 2 3، بعدين اجي هنا اخد عمود بالشكل ده، وبنشتغل بنفس النمط لغاية ما بنوصل عند ان احنا يبقى ال11 عمود ده بعد كده هيبقوا 9، بعد كده هيبقوا 7، بعد كده هيبقوا 5، وهكذا لغاية لما نوصل عند عمود واحد بس زي ما احنا شايفين كده. هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل، واجي هنا في الصدفة اخد صدفة، 1 2 3، بعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد، 1 2 3، بعدين سلسلتين، واجي هنا في الفراغ اخد عمود، سلسلتين، الفراغ اللي بعده عمود، سلسلتين، الفراغ اللي بعده عمود، سلسلتين، والفراغ اللي بعده عمود، سلسلتين، وهسيب عمود وادخل في اللي بعده اخد عمود. زي ما احنا شايفين كده عدد الفراغات بقى 5 كده، 1 2 3 4 5. كده اول عمود في الكتف، التاني، تاني عمود، 3 4 5 6 7 8 9 بالشكل ده.
يبقى ال11 عمود أصبحوا 9 عواميد، وهنشتغل بالطريقة دي لغاية لما نوصل عمود واحد بس. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا الأدوار بتاعتنا ووصلنا للدور اللي احنا قلنا عليه اللي هو عمود واحد بس. عندي هنا 3 عواميد واشتغلت في العمود اللي في النص زي ما احنا اشتغلنا في باقي السطور زي ما احنا شايفين كده. هنا عدد العواميد بيقل معانا وهنا عدد الفراغات بيزيد معانا على الجنبين بسبب ان احنا كنا بنسيب عمود على اليمين وعمود على الشمال طول ما احنا بنشتغل في الادوار دور بعد دور. بعد كده هو البليرو بيبقى معايا بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هنشتغل الدور اللي بعده اللي هو اخر دور معانا. هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل، وهاخد هنا في الصدفة هاخد صدفة 1 2 3 وسلسلتين وفي نفس المكان 3 عواميد 1 2 3. بعد كده هدخل على طول عندي هنا اول فراغ في عمود هنا اول عمود عندي هدخل فيه واخد غرزة الصدفة عمود التاني التالت وبعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد 1 2 3. يبقى بعد الصدفة اللي على طرف البليرو دخلنا على طول في اول عمود بعد الصدفة وخدنا غرزة صدفة. بعد كده هلف الخيط واسيب او العمود اللي بعده وادخل في العمود اللي بعده واخد غرزة صدفة 1 2 3 وبعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد 1 2 3 بالشكل ده. يبقى بشتغل في عمود واسيب العمود اللي بعده الف الخيط واسيب عمود وادخل في العمود اللي بعده واخد صدفة عمود التاني التالت سلسلتين وفي نفس المكان 3 عواميد 1 2 3 وهسيب عمود واشتغل في اللي بعده 1 2 3 وبعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد 1 2 3 واسيب عمود وادخل في اللي بعده زي ما احنا شايفين اللي هو العمود اللي فوق ال3 عواميد هشتغل فيه صدفة عمود التاني التالت سلسلتين نفس المكان 3 عواميد 1 2 3 بالشكل ده. اكمل وارجع لكم. انا كده وصلت لنهاية السطر. الجزء ده اللي احنا هنعمل بيه حردة الكم او حردة الابط. هنيجي هنا وهنشتغل في الصدفة عمود التاني التالت. بعد ما خدنا ال3 عواميد هناخد سلسلة ونيجي هنا في الزاوية الأولى وهنسحب الخيط بالشكل ده ونرتفع سلسلة وفي نفس المكان هنيجي ناخد ال3 عواميد باقي الصدفة. أنا كده شبكتهم ببعض بالشكل ده. وهنيجي هنا في أول عمود وهناخد صدفة 1 2 3 سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد 1 2 3 زي ما احنا شايفين كده. دي فتحة الدراع وهنا شبكنا الصدفتين ببعض اللي هي الصدفة اللي على طرف البلورو والصدفة اللي بعدها على طول. أنا عندي هنا
الصدفة اللي على طرف البليرو والصدفة اللي بعدها عملت فيهم تشبيك زي ما احنا شايفين كده، وبعدين هنشتغل في الظهر ونيجي هنا هنعمل نفس الكلام اللي عملناه الناحية. بعد ما خدت الصدفة اسيب عمود وادخل في اللي بعده، اخد صدفة، عمود، التاني، التالت، بعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد، 1 2 3. ده كده الظهر بتاع البليرو. انا كده خدت الصدفات زي ما احنا شايفين كده لغايه لما وصلت عند الصدفه اللي هي في الزاويه، وبعدين اشتغلت لغايه الاخر. وصلنا عند اخر صدفه، اجي هنا اخد نص الصدفه، عمود، التاني، التالت، بعدين اخد سلسله، واجي هنا في الزاويه ادخل في الزاويه بالشكل ده في الصدفه اللي في الزاويه ادخل فيها بالشكل ده واسحب الخيط واخد سلسله. كده انا شبكت الجزئين ببعض زي ما احنا شايفين كده، وادخل اكمل بقيه الصدفه اللي هي ال3 عواميد، 1 2 3، واجي هنا في نهايه السطر ما بين ال3 سلاسل والصدفه اللي موجوده هنا اخد عمود. بالشكل ده كده حردة الكم زي ما احنا شايفين عملناها، ان احنا شبكنا الزوايا ببعض، زاويه الصدفه من هنا مع زاويه الصدفه من هنا، وهنا زاويه الصدفه الاولى مع زاويه الصدفه الثانيه بالشكل ده. طبعا احنا عايزين نقرب الجزء ده للجزء ده، فهنيجي هنا ونعمل ادوار من غرز الصدفه زي الشكل اللي احنا شايفينه ده كده. انا كده بعد ما خدت العمود بلفه قطعت الخيط وقبليها خدت سلسله الامان. دلوقتي هنشتغل في الجزء ده اللي هي السلاسل والعواميد اللي على الطرف. انا عندي البلورو بالشكل ده، فهشتغل في المكان ده زي ما احنا شايفين كده، فهلف الشغل بالشكل ده، وهنيجي في اول فراغ وهرتفع سلسلة، 1 2 3، وهشتغل صدفة كده، تاني عمود، التالت، وبعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد، 1 2 3 بالشكل ده. هلف الخيط واسيب الفراغ اللي بعده واشتغل فيه اللي بعده، عمود، التاني، التالت، وبعدين سلسلتين نفس المكان 3 عواميد، 1 2 3، وهكرر هسيب فراغ واشتغل في اللي بعده. غرزة الصدفة 3 عواميد، سلسلتين 3 عواميد، سيب فراغ واشتغل في اللي بعده، 1 2 3، وبعدين سلسلتين و3 عواميد، 1 2 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. اشتغلنا في اول فراغ وسيبنا تاني فراغ، واشتغلنا في التالت وسيبنا الرابع، اشتغلنا في خامس فراغ وسيبنا سادس فراغ، واشتغلنا في سابع فراغ. دلوقتي هنلف الخيط وهنيجي هنا في الفراغ ده وهنشتغل نفس الكلام، 3 عواميد، سلسلتين
3 عواميد. زي ما احنا شايفين كده. وهنلف الخيط، وعندنا هنا في المكان ده اللي هو الوصلة اللي بين الصدفتين، هنيجي هنا في المكان ده وناخد غرزة الصدفة. عمود، التاني، التالت، وبعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد. 1 2 3 بالشكل ده. بعد ما عملنا الصدفة في المكان اللي شبكنا فيه زي ما احنا شايفين كده، هنلف الخيط وهنيجي هنا جوه الصدفة وهنشتغل صدفة. احنا دلوقتي في ظهر البلورو. عمود، التاني، التالت، بعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد. 1 2 3. احنا كده في الظهر هنشتغل صدفة فوق كل صدفة. 1 2 3، وبعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد. بالشكل ده. وصلنا عند الحردة التانية. احنا هنا اشتغلنا صدفة فوق كل صدفة. بعد كده هنيجي في المكان ده اللي هو التشبيك اللي بين الصدفتين، هاجي اخد صدفة، عمود، التاني، التالت، وبعدين سلسلتين في نفس المكان 3 عواميد. 1 2 3 بالشكل ده. بعد كده هاجي في اول فراغ عندي واخد صدفة. 1 2 3، وسلسلتين في نفس المكان 3 عواميد. 1 2 3، واسيب فراغ واشتغل في اللي بعده. عمود، التاني، التالت، سلسلتين، نفس الفراغ 3 عواميد. اسيب فراغ واشتغل في اللي بعده. 1 2 3، سلسلتين، نفس المكان، عمود، تاني، التالت. اسيب فراغ واشتغل في اللي بعده. 1 2 3، سلسلتين، عمود، التاني، التالت. اسيب فراغ واشتغل في اللي بعده. عمود، 2 3، سلسلتين، عمود، التاني، التالت بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هناخد منزلقة في منزلقة لغاية لما نوصل عند نص الصدفة. منزلقة، التانية، التالتة، ونرتفع 1 2 3، وناخد عمود، التاني، كده 3 عواميد. بعد كده سلسلتين، نفس المكان، عمود، التاني، التالت. السطر ده هشتغل صدفة جوه صدفة. الصدفة دي هشتغل جواها صدفة، سلسلتين، 3 عواميد. 1 2 3. انا اشتغلت بالطريقة دي صدفة في فراغ وسبت فراغ بالشكل ده. وبعدين في الظهر اشتغلت صدفة فوق كل صدفة، وبعدين رجعت كررت نفس الكلام. اشتغلت في صدفة، اشتغلت في فراغ وسبت فراغ لغاية ما وصلت عند نهاية السطر،
وخدت منزلقة في منزلقة في منزلقة لغاية لما وصلت لنص الصدفة، وبعدين هشتغل صدفة فوق كل صدفة. احنا كده وصلنا لنهاية السطر، اشتغلنا داير ما يدور فوق كل صدفة، عملنا صدفة لغاية لما وصلنا عند نهاية السطر. بعد كده طبعا انت لو عايزة تزودي كمان سطر طبعا ده بيرجع لك، لو انت حسيتي ان البلورو محتاج سطر كمان بحيث ان هو يقفله، لو محتاجة كمان سطر بتعملي كمان غرزة فوق كل غرزة، صدفة فوق كل صدفة، داير ما يدور. هاجي هنا عند الصدفة وهشتغل 1 2 3 4، واجي في الصدفة اللي تحتها في ال3 سلاسل اجي واخد منزلقة، اكرر 1 2 3 4، واجي هنا في المكان ده اللي طالع منه الصدفة اجي هنا واخد منزلقة بالشكل ده. يبقى 4 سلاسل ومنزلقة، وبعدين 4 سلاسل ومنزلقة. بعد كده ارتفع السلسلة واجي هنا في السلسلة اللي هاجي هنا في المكان اللي فيه العواميد اللي في الظهر كده داير ما يدور، انا ارتفعت السلسلة وهاجي في الغرزة اخد منزلقة كمان مرة، سلسلة والغرزة اللي بعدها منزلقة، سلسلة وبعدين منزلقة، سلسلة وبعدين الغرزة اللي بعدها منزلقة، سلسلة واجي في الغرزة اللي بعدها منزلقة، تبقى معايا بالشكل ده. اخد سلسلة وفي الغرزة اللي بعدها اخد منزلقة، سلسلة منزلقة بالشكل ده، سلسلة واجي في الغرزة اللي بعدها منزلقة، سلسلة منزلقة، وهشتغل داير ما يدور بالشكل ده لغاية نهاية السطر بالشكل ده. زي ما احنا شايفين انا كده وصلت لنهاية السطر. بعد كده هرتفع 1 2 3 4، واجي هنا في المكان ده واخد منزلقة، وارتفع 1 2 3 4، واجي في المكان ده اللي هي نهاية الصدفة واخد منزلقة. يبقى البداية بتاعتنا زي النهاية زي البداية في السطر. بعد كده هنشتغل هنرتفع سلسلة ونيجي في الغرزة اللي بعدها ناخد منزلقة، سلسلة ونيجي في الغرزة اللي بعدها منزلقة، سلسلة ونيجي في الغرزة اللي بعدها منزلقة. هنشتغل نفس الشغل اللي احنا عملناه في الظهر هنشتغله في الصدفات، سلسلة منزلقة، سلسلة منزلقة، سلسلة منزلقة، سلسلة منزلقة. طبعا ده بيرجع لك، عايزة تكمليها بتكمليها، ممكن تعملي الظهر بس، سلسلة منزلقة، سلسلة منزلقة، سلسلة منزلقة، سلسلة منزلقة، بشتغل لنهاية السطر بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. انا هنا كده وصلت لنهاية السطر، هاخد سلسلة الامان واقص الخيط بالشكل ده، وبننضف الخيوط بتاعتنا. احنا كده عملنا اول رباط. الرباط التاني هنيجي في اول عمود عندنا وهناخد فتلتين مع بعض، وهنشتغل غرزة السلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وبتعملي الطول المناسب. زي ما احنا شايفين كده انا عملت 60 سلسلة على فتلتين. دلوقتي هنعمل الوردة بتاعتنا.
هنشتغل الحلقة السحرية. ارتفعت السلسلة، دي الحلقة السحرية بتاعتنا. هاخد كمان سلسلتين، 1 2، واجي هنا جنبهم اخد عمود التاني التالت كده، 3 عواميد جنب الارتفاع الثلاث سلاسل. بعد كده هرتفع 1 2 3، وجوه الحلقة هاخد منزلقة، وبعدين ارتفع كمان 3 سلاسل، 1 2 3، وجنب الثلاث سلاسل اخد 3 عواميد، 1 2 3، وبعدين 3 سلاسل، 1 2 3، واجي اخد في الحلقة السحرية منزلقة وبضمهم على بعض بالشكل ده. بكده اول بتلتين. بعد كده بنكرر 1 2 3، 3 سلاسل، وجنبهم اخد عمود التاني التالت، وبعدين 1 2 3، 3 سلاسل واخد منزلقة، بالشكل ده. كده تالت بتلة، واكرر 1 2 3، وجنبهم 3 عواميد، 1 2 3، بالشكل ده. 1 2 3، 3 سلاسل واخد منزلقة، واضم البتلات على بعض بالشكل ده. كده عندي 4 بتلات. ارتفع 1 2 3، واخد 3 عواميد، 1 2 3، وبعدين 3 سلاسل واخد منزلقة، واخد سلسلة الأمان وأقص الخيط، أضم الجزء ده كده البتلات على بعض، بتبقى الوردة معايا بالشكل ده. بننضف الخيوط بتاعتنا. بعد كده بنشبك الوردة في الرباط في ظهر الوردة. احنا دلوقتي بنشبك في ظهر الوردة، تبقى بالشكل ده معانا. طبعا انت عايزة تحطي لها لولي في النص، طبعا ده بيرجع لك. تبقى بالشكل ده معانا. وبكده البلورو بيكون خلص معانا زي ما احنا شايفين كده. وكمان ممكن ان انت تعملي الغرزة اللي احنا عملناها على كنار البوليرو، ممكن تعمليها في المكان ده، طبعا ده بيرجع لك. نفس الكلام لو انت مش عايزة تعملي الورود. انا عاملة واحد من غير ورود والتاني بورود. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو، وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش لايك. وأشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.